صباح الخير خوتي المشاهدين، خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اول مرة تنفيق بكري، كنفيق مع ديك 7، شم شوية الهواء وتيبان ليا الحلزون هنايا. شوفوا تبارك الله، تبارك الله على الخير. شوف، ولكن راه باقي ما قصحش مزيان، يعني باقي لحتى لشهر 4 عاد غيتقاد بزاف. بحال دابا هادي باقا ما كملاتش في النمو ديالها. بحال هادي باقا رطبه، هي مهرسه، يلا تقدر تجبر، ولكن تبارك الله شوفوا ما شاء الله. دابا هو لاصق في هاد الكوتاكوت هادي، سبحان الله العظيم. هو تيخرج في هاد الوقيته، دابا راه كيدخل صافي، غيدخل ينعس. دابا حين تبرقات الشميشه نتوما كتشوفوا. دابا صافي كيدخل، وهو عاوتاني شاد في هاد الشجر هذا، داك الصغيور. والصراحة اللي بغى الببوش خصو يفيق في الصباح بكري، ولكن غنخليه ان شاء الله حتى يتمر، حتى يولي مزيان، يعني ما يبقاش رطب، غادي نولي نجمعو. ها هو هاد البلاصة حدانا هذه كلها تبارك الله فيها. صافي هنا راه دخل كما كتشوفوا، ها هو بدا كيدخل ينعس. ها هو تبارك الله. ايوا صباحكم مبروك ونهاركم مبروك، والسلام عليكم.